إن شاء الله زينين حبايب قلبي. هاي اليوم إن شاء الله فطورنا سوينا مقتطفات الكبة والعجين، دا نخبز خبز حاري. والله تعرفون خبصة على الفطور يا حبايب قلبي. اشتاقينا لكم، إن شاء الله يعجبكم وينال رضاكم، واكتبونا بالتعليقات ايش يعجبكم، ايش تريدون نسوي لكم، شلون عجبكم الأكل. إن شاء الله يا حبايب قلبي. وحبيت أسلم عليكم وبارك لكم بالشهر الفضيل. يا أمي يا أخويا أنتو. ودا أخبز على الفطور خبز حار، وهنا حطيت حشية، خلصت والله، وحطيت النوب حشية بالطاوة، شوية شوية أحط وأكبب. اي والله سوينا زلطات وتشليفات والقاسم الله، والحمد لله يا ربي على كل شي من رب العالمين. إن شاء الله مشاهدة ممتعة أخوي أنتو. اكتبوا لي، قلت لكم بالتعليقات ايش يعجبكم، ايش تريدون نطبخ لكم، ولا تنسوني بالتعليقات وبالمشاهدات يا أمي يا حبايبي يا نور عيني أنتو. هنا دعا كبوب، وسويت كبة تمن، وشوية كبة تمن وشوية كبة جريش، وقليناهن. حنحضر الفطور والتشليفات والحمد لله. روعنا، تعرفون الصايم يشتهي كبة تمن ويشتهي كبة الجريش ويشتهي هيك ويشتهي، سبحان الله، ومع الفطور ما حد ياكل، والحمد لله يا أمي.